السلام عليكم مشاهدي قناة الانتليجنس ايكونوميك تيفي. في هذه الحلقة هذه أول حلقة معكم، وأول حلقة غتحط في القناة إن شاء الله، وغتحط أيضا في الصفحة الرسمية ديالنا في الفيسبوك. وبغينا نعلمكم أولا بالدور ديال هذه الصفحة هذه. شنو هو المبتغى ديال هذه الصفحة؟ أولا فالصفحة يعني تدارس من أجل أنه تكون فيها واحد المواضيع عامة حول الاقتصاد عموما، ونظرا لهاد الظرفية هادي والظرفية ديال كورونا، فالصفحة يعني تطوعت باش أنها دير دروس ديال الاقتصاد. يعني أن الصفحة غتولي غدير دروس في العلوم الاقتصادية الخاصة، سواء غتفيد الناس ديال لافاك وسواء الناس ديال البكالوريا اللي عندهم الباك، سواء يعني بيجي دريها سواء الدوزيام باك ولا البكالوريا ليبر. دونك باش نشرح لكم ان الصفحه الرسميه ديال الفيسبوك ديال انتليجنس ايكونوميك تي في كانت قديمه، وكانت كتطرق لمواضيع عامه كتخص يعني تطورات وموضوع الساعه. وبالنسبة للقناة فهي قناة حديثة العهد، يلا أول فيديو غيتحط فيها هو هذا. فبغينا منكم التشجيع والتشجيع لكي تكون هناك باش يكون هناك الاستمرار لهذه القناة هذه، وتكون يعني في حسن الظن ديالكم ان شاء الله. واللي كنوعدكم هو انه غتكون ان شاء الله مواضيع هامه وشيقه ان شاء الله، وغتعمل فائده للناس كلهم. دونك بغينا باش نعطيكم ملخص. اولا ما بغيتش نبدا الفيديو باش ندخلو ديريكتومون، بغيت نعطيكم اولا ملخص على القناه الجديده، وملخص ايضا الصفحه الرسميه ديال الفيسبوك اللي كانت قديمه. فبغينا الان ندخلوا في الموضوع ديالنا لهاد الحلقه هذه، الحلقه الاولى اللي غنهضروا فيها على لو مارشي. الدرس الاول لو مارشي غنهضروا فيه على شنو هو هذا لو مارشي هذا، وشنو الطور ديال شنو هو لي كومبوزون، يعني لي كومبوزون ديال لو مارشي، مناش كيتكون هذا لو مارشي. وغنهضروا على التعريف ديالهم والدور ديالهم، وغنهضروا على لي زيكسيبسيون à la loi de l'offre et la demande. اذا على بركه الله غنبداو وغنشرحوا لو النوسيون ديال لو مارشي. شنو هو لو مارشي؟ دونك كيما هو كتشوفوا في الصوره، فهو لا ديفينيسيون ديال لو مارشي. لو مارشي اي ديفيني كوم لو ليو دو رونكونتر de l'offre et de la demande d'un bien ou d'un service sur lequel se fixent les conditions de l'échange، يعني prix et quantité. يعني كما كنقولوا هو واحد البلاصه فين كيتلاقى البائعون المستهلكون لي كونسوماتور مع لي فوندور، هو فين كيتلاقى عموما العرض والطلب، يعني لوفر ولا دوموند. يعني عموما هي كما كنقولوا لو مارشي هو داك البلاصه فين كيحط الفوندور السلعه ديالو باش يبيعها للمستهلك اللي هو الكونسوماتور. فوالا. وبالنسبه لو مارشي فعندنا لو مارشي دي بيان، لو مارشي دي سيرفيس، لو مارشي دي كابيتال. لو مارشي دي بيان هو كيما قلنا التليفون، البيسيات، بحال هكا شي حاجه ملموسه. بالمارشي دي سيرفيس هي شي حاجه اللي ما ملموساش، باغ اكزومبل التريسيان كتجيبو باش يصاوب لك شي حاجه في الدار ولا بحال هكا، كتخلصو مقابل ديك السيرفيس ديالو كتخلصو، وهذه كتدخل في لو مارشي دو سيرفيس. دونك لو سون كونكري، une définition de le sens concret du marché. Le marché est un lieu de rencontre réel de l'offre et de la demande d'un bien ou d'un service où se déterminent le prix et les quantités échangées. C'est-à-dire هو هنا في هذا لو مارشي هذا ما يمكنش ندخلوا لهذا لو مارشي هذا وحنا ما عارفينش لي بري وشنو السلعه هذا اللي بغينا اللي غتكون. باغ اكزومبل الا مشينا باغ اكزومبل سوبر مارشي كنعرفوا فيه السلعه اللي كاينه، شنو بغينا نتقداو وشنو لي بري ديالهم تقريبا، يعني كيكونوا ديتيرميني في داك لو مارشي.
هادشي فيما يخص لا ديفينيسيون ديال لا نوسيون دو مارشي. دونك دابا غندوزو لي كومبوزون دو مارشي. لي كومبوزون دو مارشي شنو هما المكونات ديال هاد المارشي؟ شنو في هاد المارشي هذا؟ كاين ثلاثه د الحوايج هادو معروفين في لو مارشي. كاين لا دوموند، كاين لوفر، كاين لو بري. يعني كاين الطلب وكاين العرض وكاين الثمن. ها الطلب ها هو شنو بغى شنو بغى الكليان، وها العرض هو داك السلعه اللي كيعرضها البائعون، وكيبقى لنا لو بري الثمن ديال ديك السلعه المعروضه. كما كتلاحظوا في الشاشه فكاين واحد ليكزامبل تمايا ديال لابيش ديال الخوخ، وكيحدد يعني لا فارياسيون ديال لوفر بارابور لو بري مع لا دوموند. دونك كما كنلاحظوا ان في الحاله الاولى كاين لوفر 500 كيلوغرام، لو بري ديالو 7 دراهم، لا دوموند اون كيلوغرام 3000 كيلوغرام. دونك كاين الحاله الاخرى هي 2000 كيلوغرام لوفر، 35 درهم لو بري، 600 درهم 600 كيلوغرام هو لا دوموند. فالملاحظه الاوليه هنايا غنلاحظوا انه كلما طلع لو بري الا لوفر كيكون كثير ولا دوموند كينقص. هذه هي الملاحظه الاولى اللي غتلاحظوا في هذا الجدول. دونك غندوزو لا نوسيون الاولى، غنهضروا على لو كومبوزون الاول ديال لو مارشي اللي هو لوفر. سي كوا لوفر؟ شنو هو هاد لوفر؟ L'offre d'un bien ou d'un service est la quantité que les vendeurs sont disposés à céder à un certain prix. Donc, l'offre diminue à mesure que le prix baisse. La loi générale de l'offre découle de ce constat. La quantité offerte d'un bien ou d'un service est une fonction croissante de prix. Donc, غنشرحوا هاد القضية هادي. شنو هو l'offre؟ هو ديك الكمية اللي يقدر واحد البائع باش يحققها ويحطها في لو مارشي لي كونتر بارتي ديال واحد الثمن. والملاحظة الثانية انه فاش كينقص، راه ديجا درنا فاش كينقص العرض كينقص الثمن ديالها. والقانون العام ديال العرض شنو كيقول؟ انه كلما تزادت الكمية المعروضة كلما تزاد الثمن ديالها. وهذا ما يفسر ديك لا فونكسيون اللي في المبيان، هذيك فونكسيون كرواسونت ديال لوفر. فونكسيون كرواسونت ديال لوفر انه كلما كيتزاد لوفر فكيتزاد لو بري. دابا غندوزو للكومبوزون الثاني ديال لو مارشي اللي هو لا دوموند. شنو هو لا دوموند؟ لا دوموند دان بيان او دان سيرفيس et la quantité que le consommateur et les utilisateurs souhaitent acquérir à un certain prix. La demande s'élève à mesure que le prix baisse. La loi générale de la demande résume ainsi le principe. La quantité demandée d'un bien ou d'un service est une fonction décroissante de prix. La demande شنو هو؟ La demande هو ديك الكمية اللي المستهلك يقدر يمشي يشريها في لو مارشي بثمن معين. شنو هي الملاحظه اللي كاينه اللي شفنا في داك الجدول اللي كاين الفوق؟ ان الطلب ديال لو بيان ولا لو سيرفيس كيتزاد الى الثمن ديالو نقص. دونك هادشي اللي كيعطينا ان القانون العام ديال الطلب انه كلما كينقص الثمن ديال ديك الحاجه كلما الكميه كتزاد، الكمية المعروضة كتزاد. وهادشي اللي مبين لينا في المبيان اللي في الصورة انه كلما كيكون عندنا لو بري كينقص الا والطلب كيتزاد. دابا غندوزو لو كومبوزون الثالث ديال لو مارشي اللي هو لو بري. شنو هو لو بري؟ سي لا كونتيتي d'unité monétaire dirham par exemple que l'on doit donner ou que l'on peut recevoir en échange d'un bien ou d'un service. اش كاين هادشي؟
قالك ان لو بري هي ديك الكميه الماليه اللي ممكن نعطيها باش نشري واحد الحاجه معينه، باش نشري باش هي ديك هي شحال نقدر نعطي باش انني نشري واحد لو بيان. هذا هو لو بري، هذا هو التعريف ديال لو بري. كيما ملاحظ في المبيان لا ديتيرميناسيون ديال لو بري ديكيليبر باش نحددو النقطة ديال أو نقطة ديال لو بري ديال ليكيليبر، وهي ديك النقطة ديال الالتقاء، نقطة الالتقاء ديال لا فونكسيون كرواسونت ديال لوفر و لا فونكسيون ديكرواسونت ديال لا دوموند. تما فين كنحددو هي ديك النقطة كنديرو الالتقاء ديالهم وكنسقطوه على المبيان في لو بري باش نحددو لو بري ديكيليبر، وكنحددو ايضا لا كونتيتي ديكيليبر بلا ميم شوز، هي نقطة الالتقاء كنسقطوها على المبيان ديال لا كونتيتي باش نحددو لا كونتيتي ديكيليبر. وهادشي في لوكا براتيك ان شاء الله، ومازال غنتعرفوا على بعض التمارين اللي غنحددو فيهم لو بري ديكيليبر. و كونكلوزيون فهادشي ان نقطة التكافؤ هي النقطة ديال التقاء المبيان العرض والطلب. نقطة التكافؤ لو بري ولا نقطة يعني لو بوين ديكيليبر هي نقطة التقاء مبيان العرض والطلب. دونك غندوزو دابا باش نهضرو على لو رول دو بري دون اون ايكونومي دو مارشي. شنو هو الدور ديال لو بري فواحد ليكونومي دو مارشي؟ Le prêt est la variable première d'ajustement dans une économie de marché. يعني هو اللي كيتغير، هو لو بريمير، يعني هو الاول المعيار الاول اللي كيتغير في ليكونومي ديال لو مارشي. Le système de prix joue un rôle déterminant dans les décisions des agents économiques en assurant plusieurs fonctions. L'information. L'information, les prix sont des signaux quant à la rareté relative des biens et des services, ils permettant d'orienter les ressources de manière efficiente afin de maximiser la satisfaction des agents économiques. شنو كيعني هاد لانفورماسيون؟ قالك الا كان الثمن ديال الحاجه طالع فانا كنعرفوا ان هذيك الحاجه ما كثيراش بزاف وانها نادره، هي لا غارتي ديال الحاجه. يعني هاد لانفورماسيون ديال لو بري ديال الحاجه هو اللي كيحدد لنا لا غارتي، يعني واش كاينه ديك الحاجه بزاف ولا ما كايناش. بالنسبه للفونكسيون الثانيه كاينه لانسيتاسيون هي واحد سي اون فارياسيون دو بري انسيت les producteurs et les consommateurs à modifier leur offre et leur demande. Il y a investissement, choix de production, des technologies à mettre en œuvre, comme combinaison des facteurs de production ou la consommation. اش كتعني لانسيتاسيون؟ هي المحفز. لو بري هو واحد المحفز. علاش قلنا محفز؟ فاش كتبدل الثمن ديال الحاجه فهي كتلعب واحد الدور كبير باش تحفزك باش تمشي تشريها واخا ما تكونش انت محتاجها. هذا من جانب. فاش كتكون اولا الشركه فاش كتشوف ان الطلب تزاد على واحد الحاجه فهي كتمشي كتزيد اوتوماتيكمون من الثمن ديالها باش تاوغمونطي لي بينيفيس ديالها. كتكون كتعرف بلي ديك الحاجه يعني مطلوبه بزاف في السوق، دونك كتمشي باش ترفع ديك الثمن ديالها. هذا هو الدور ديال لا فونكسيون ديال لانسيتاسيون اللي كيلعبها لو بري في ليكونومي دو مارشي. دونك غندوزو دابا الفونكسيون الثالثه اللي هي لا كورديناسيون هي لو ميكانيزم دو بري اسور اون كورديناسيون qui règle le problème de l'offre et de la demande dans le meilleur intérêt de la collectivité. Cette coordination est obtenue grâce à des informations multiples et continues. Le mécanisme de prix amène la production optimale, c'est-à-dire une allocation des ressources disponibles à la production des biens les plus désirés par la population. شنو كتعني هاد la coordination هي التنسيق. سيتادير انه فاش كنعرفوا انه كنريغلو الامور ما بين الطلب والعرض، فاش كنشوفوا انه واحد الحاجه مطلوبه فاحنا كنرفعوا من الثمن ديالها. علاش كترفع الثمن؟ كاينين ديكا فاش كيترفعوا الثمن باش انه يقلل باش ديك الحاجه ما تساليش، يعني
ديك الحاجه حيت الا خليتيها بنفس الثمن يقدروا ياخذوها الناس بكميه كبيره، دونك غتسالي في لو مارشي. وهذا الشيء كيخلي ان لي فوندور ديما كيرفعوا لك في الثمن باش انه تحاول تشري اقل حاجه ممكنه. بالنسبه للفونكسيون الرابعه اللي هي لا راسيوناليتي. La rationalité هي le prix fait comprendre aux agents que tous leurs désirs ne pouvant pas être satisfaits, faute de ressources. Ainsi, quand le prix d'un bien augmente, certains individus réduisent leur consommation. اش كتعني لا راسيوناليتي اون جينيرال؟ باش نشرح لكم لا راسيوناليتي ديال دو كونسوماتور، كنقولوا كونسوماتور راسيونيل هو داك الكونسوماتور اللي يقدر انه يشري اكثر حاجه ممكنه باقل ثمن ممكن، وهذه هي لا راسيوناليتي اون جينيرال. فونكسيون الخامسه والاخيره هي ليكيليبر سور ساك مارشي اي دونك دون توت ليكونومي. لو بري هو كيلعب دور كبير في هذا ليكيليبر ديال لو مارشي وفي ليكونومي اون جينيرال. دابا غندوزو لابارتي الاخرى في هاد لا فيديو، في هاد الحلقه الاولى ان شاء الله. مازال الحلقه الثانيه غنهضر فيها على لو مارشي. دونك غندوزو دابا لي زيكسيبسيون على لوا دو لوفر اي دو لا دوموند. كاينين 4 ديال الحالات. كاين لانترفونسيون ديال ليطا. شنو كاين؟ بور فيكسي لي بري دو برودوي دو بروميير نيسيسيتي. شنو كتعني هادي؟ كتعني ان الدوله فاش كتدخل في لو بري، فاش كتحدد هي اللي كتحدد لو بري ديال الحاجه، ان ما كتبقاش هادو كيتسمى اكسيبسيون في لا لوا ديال لوفر الى لا دوموند. يعني مثلا المواد الاوليه فالدوله كتحدد ليها البري، ما يمكنش لي فوندور يتحكموا في الزياده ديالهم او النقصان ديالهم. وكاين لا سيميتري دو لانفورماسيون. Lorsque le prix baisse, la demande aussi baisse, car les acheteurs croient que la baisse des prix peut être justifiée par la mauvaise qualité de produit ou l'existence d'un vice caché. Exemple, le marché de voitures d'occasion. باش نعطيو exemple نشرح لكم هاد لا سيميتري دو لانفورماسيون شنو كتعني. انه فاش كتنقص الحاجه، فاش كينقص الثمن ديال لو بيان، لو كونسوماتور لا دوموند ديالها ايضا كينقص. علاش؟ حيت انه فاش كتنقص الثمن ديال الحاجه كيقول الكونسوماتور في راسو، كيقول زعما ديك الحاجه ما نقصت من الثمن حتى الا كاينه فيها شي حاجه ولا ما بقاتش بديك لا كاليتي اللي كانت في الاول. بار اكزومبل عطاو اكزومبل انا ديال المارشي دي فواتور دوكازيون. يعني فاش كينقص الثمن ديال لوكازيون ديال لو فواتور، فهو كينقص ايضا لا دوموند عليها. وكاين لي في فيبلين، كتسمى لي في فيبلين. plus un bien est cher, plus il distingue celui qui l'achète des autres qui n'ont pas les moyens, et plus il est demandé par tous ceux qui veulent se distinguer. Par exemple bien du luxe. اش كتعني هادي؟ انه فاش كتكون واحد الحاجه غاليه كيتزاد عليها الطلب. علاش؟ حيت هذيك كيتسمى بيان دو لوكس. بار اكزومبل ما نبقاو نيس في مارشي دو فواتور، فاش كتكون واحد لا فواتور غاليه بزاف، بار اكزومبل لي هوت غام. بغيناش نعطيو اكزومبل لي زيكزومبل هادو باش ما نديروش الاشاره ديالهم. المهم دي فواتور دو هوت غام اون جينيرال، فاش كتاخذها، يعني فاش كتكون واخا تكون الثمن ديالها غالي كيكون عليها طلب كثير. علاش؟ حيت كتعطيك واحد القيمه، فاش كتاخذ ديك لا فواتور كتعطيك نتا براسك واحد القيمه. وكاين لي في غيفن. Lorsque le prix du pain augmente, sa consommation augmente également parce que la hausse n'est sans doute pas limitée au pain, mais touche d'autres produits alimentaires qui, devenus trop chers, voient leur demande se réduire au profit de mon côté le pain. علاش؟ شنو كاع لي في غيفن شنو كيقولك في ان هاد الحاله هادي فاش لو بري ديال لو بان ديال الخبز كيتزاد، لا كونسوماسيون ديالو كتزاد. علاش كتزاد لا كونسوماسيون ديالو واخا هو غالي الثمن ديالو؟ حيت نورمالمون فاش كيتقاس لو بان راه كيتقاس لي برودوي الاخرين، يعني كتكون واحد لا هوس
ما كيتقاش غير الخبز بوحدو، كيتقاشو دي زوتر برودوي اليمونتير، يعني مواد غذائيه اخرين. دونك كيوليو الناس كياخدو غير لو بان وما كياخدوش داك لي برودوي اليمونتير اللي كتجي من الخبز. و سي سا لي زيكسيبسيون، هادو هما لي زيكسيبسيون ديال لا لوا على لوا دو لوفر دو لا دوموند. هنا كنوصلوا للنهايه ديال الحلقه الاولى والفقره الاولى من لو مارشي. مازال في الحلقه الجايه ان شاء الله غنهضروا على لي مارشي، لي تيب دي مارشي اللي كاينين وغنشرحوهم. اذا ما تنسوش تابونوا معنا في لاشين ديال اليوتيوب، وما تنسوش ديروا جيم لاباج ديال الفيسبوك، وكنتمنى لكم يوم سعيد ان شاء الله، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله غيكون في القريب ان شاء الله حول لو مارشي البارتي الثانيه ديالو. وكنتمنى انكم تفاعلوا معنا باش يزيد ان شاء الله، يزيد بالدعم ديالكم باش غنتواصلوا وغنستمروا ان شاء الله. كنتمنى انني نكون في حسن الظن ديالكم، والى عندكم شي اراء شي حاجه ما فهمتوهاش مرحبا، يمكنكم يعني باش تعلقوا في شوا في لاشين يوتيوب شوا في لاباج فيسبوك، وغنحاول نشرح لكم يعني بقدر المستطاع. والى اللقاء، الى حلقه مقبله ان شاء الله.